نبداو اسيدي. ايوا السلام عليكم الخوت، ياك لاباس؟ كلشي بخير؟ ايوا حنا بغينا نتكلموا شوية مع حميده. ايوا حميده نهار نهار هو مشغول في الغابه، ما كيتفارقش كاع مع الغابة ومع التواغد والجنانات والفصاو والبهايم وهذا الشيء ديال الفلاحه. ايوا كنقولوا زعما مرة مرة كنقول له هود ال village حتى انت تقهوى شوية وتشوف الناس وتشوف المدينه. قال لك اسيدي non، ما عندوش مع داك الشيء ديال الضجيج وجري عليا نجري عليك. ها هو هنايا في التويغده، احنا غادي نزقوا عليه ونتكلموا معاه وتسمعوا على ودنيكم. وحميده، وحميده، وتعالى، هاني منا، هاني جهة الطريق، هاني جهة هاد الاساس. ها هو يجي وتشوفوا هاد القديم هذا ما باش كاع يتطور معنا شوية ويتواقد. هاني. ايه. انت الله يبارك. اخبارك حتى؟ ايوا لاباس لاباس. انا عليا الخلا حتى تشوف الشيء. الخلا الخالي. والو. انت سبحانك يا عظيم، غير كتجي ما فهمتلكش. مرمد مرمد. واش اللي شفت فيها حدا انت يكون لاباس؟ هكا غادي بوحدك وكطيح. ها هي اللي غاتني دروك انا، ها هي تنقرد. إيه لا يخليها ما مقروداش، يرصح لا الله يخلف عليك، الله يجيب الرزق. ماش كما انا وكان دروك انا ما جايش على الورقية. وعلى من جاي؟ جاي كان على كلام اخر. جاي كيتسمى باش تسلطني. لا. انا كيتسمى انت زقيت عليا وجاي زعما بالجرا، كان جايك ان طحت. اسكت اسكت، راه الناس اصاحبي. فين راهو؟ ما كان حتى واحد. هيا راه الناس كيشوفوا فينا. اي والله هذيك حدا تكون هكا بدات تعلمني. ايوا انا قلت لك راني هذا. شو اللي مبندط؟ مبندط ما خصك والو. صافي. هو هذاك. مال هو؟ هو دروك. اييه. الناس. مال هو؟ والمتابعين. قال لك اسيدي راه بول جديد. ايوا قول له حتى انت زعما ما عارفش. ايوا انا عارف الجديد. واني واخا هكاك انا بغيتك حتى انت تقول راه دروك بعدا. قلت له اودي هذا حميده ما كيخرجش كاع من الفلاحة وما كيخرجش من التواغد والقمامن والفصا. خليني انت جاي وضربت الشقليبه. اييه مرحبا. ايوا انت هما. ايوا سيادنا السلام عليكم، اخباركم واش حالكم؟ ياكم لاباس؟ الله ينوركم ويبقى عليكم السر كاملة. وعندك حدا شوف راك ضربني بطوبه وجهي مشي لك براس. على حق راكم عزاز وغاليين، الله ينوركم كاملة، ما نساو فيكم حتى واحد من الكبار والصغار. اسيدي قول له على الجديد. عيب تساوي حدا حيت كنبدا نعبر انا، لا تبداش تدخل فيا طول العرض. انا نسحب سكت. يرحم والديكم سيادنا، راه حنا ما ناسينكوش، على حق راه حنا كنوجدوا الجديد. راكم عارفين دروك سيدنا رمضان دا اللي جاي، وراه حنا كنوجدوا تبارك الله الحلقات الزينين والجداد لسيدنا رمضان. ولدروك مرة هاك ومرة لهيه، داكشي باش راه الوقت راه دارك انا. وحدا اللي يبقى عليه السر حتى هو، ها هو مشينو بقبال، ها هو ضربني وقبزني سلطني. ولاني في وجهكم نتوما ماش كماني. لا مدروك مدروك، حيت انا اش قلت؟ انا قلت انا غادي تجي غادي تقول له ودي ها مكان ها مكان وتعطينا علاش انت غابر علينا من اش كيتو من الموضوع. يا ودي راه ما بيا وما بيا، راه الفلاحة ما خلاتني ندير لا هاك ولا هاك. انا ماشي شحال من نوب كنقول لك حميده هود معايا لل village وتشوف المدينة وتقهوى. لا لا الله يرحم والديك حتى ما بغيتش قهوة. ما كناش ديك النهار مسافرين انا والخلافة وقلت لك يلاه تسافر، قلت لنا يسيروا. اييه ايوا وعلى حق حدا الا مشيت انا معاكم شكون اللي قبل تغدا؟ ايوا لابد واش كاع انت ما تخرجش كاع من البلاد؟ والبهيمات مساكين كيبقاو فيا، شكون اللي بيعطيو ياكلوا؟ الجاية ما قاده مسكينه ما عندها صحة. كيدهر لك الوليدات كلهم فين راهم تروع. الله يحسن العوان. ايوا المهم باش تزير معانا راه الناس باو الجديد باش نوجدوا شي حاجة جديدة ان شاء الله. وهكاك راه الناس راه قالوا لي انت مكان، قلت له هو حميده هو منك وليه. سيدي شوف قول له ما تقوليش انا واخا، قول له هما. مرحبا سيادنا الله ينوركم، كاين الجديد ان شاء الله ونخدموا ان شاء الله ونعطيكم حاجة زينة فين تفرجوا نتوما وليداتكم والديكم. الله يسر عليكم كاملة، ما نساو فيكم حتى واحد. على حق حيت كيكون حدايا هذا كنبدا نتفتف ما عرف شي حاجة دايرها ليه هو. الا دامي كيبغي يبسط ويفوج ويضحك. كيقول اللهم يتفرج لواحد الحاجة اللي يتفوج فيها ويستافد فيها ويبسط مع العائلة والاسرة. كيضلك يضحكوا كيعمر لا دامي واحد البراد ديالها تاي وكيجمع حدا وليداتو وكيطلقوا داكشي في التلفازه وكيبسط لا دامي. داكشي اللي كاين. راه حدا عليك ديك الورقية بالحق، راه خصك تقول له على هادي abonner وداكشي. ايه هي تنقولها هذيك الخضيره بعدا. لا هذه راك عطيتها لي. هذه دوك نعطيك انت جدره اخرى على حق، هذا بغيت نهديه لهادو. كيتسمى راه كل شو كلها ارزقو، كل باب وكره. ايه. ايوا سيادنا، السلام عليكم، تحياتي لكم كامله. هذا واحد الجدر ديال الخضرة من عند حميده وحده الى عندكم النيس. انا جايبو لكم من التوغده قلعتو تم، كنت خلاص غادي ندير به حريره، من اللي لقيتكم راكم هناك تستاهلوه. ايوا انا حميده راه ما باغيش الورقيه. ايه. انا عطيها لي فلوس ولا عمر لي برادتي. نعمل لك برادتي. ايوا بعدا انا الورقية ما عندي اللي يدير الحريره. انا كلمني في كلش الا جيبي. على حق جيبي انا ما كنبغيش يتمس. لا ما يتمش. وبرادتاي ما جاني فين قوقوات وبرادتاي شرب كاس ولا جوج والله يعاوني يعاونك. ايوا سيادنا كنشكركم بزاف على المتابعه، واللي ما دايرش abonné يدير لنا abonné، وحيت نلوحوا الفيديو يدير لنا دامي j'aime باش يعاوننا. وحميده هو حنا جبنا لكم، ها حنا زيرنا معاه الطرح، وعلى مولانا راه غادي يتواقد، قال لك اودي راه البهيمات وكذا. ايوا حتى هو زاد خصو يعطي راسو زاد شوية الوقت حميده، ما تبقاش غير تماره تماره. هو حتى الله يسر عليك. على حق هذا الجمهور الزين كامل راه كيعجبنا بدوك التعاليق الزينين اللي كيديروا. هي وكيتسمى حيت تفرج الفيديو الله يبقى عليك الستر، دير abonné. يدير abonné وعاون الجرة حتى وحميده النيت ودير j'aime وراك تما و j'aime والنويقيس، حتى داك النويقيس اللي كيبقى يدير تين حتى هو وتعليق. حتى هو فين ما لقيت ما تورك ورك داكشي اللي كاين. يلا حتى ورك حتى انت. وانت ما توركش. انا غادي. يلا سير. سير انت ونمشي انا. فين كنت انا؟ لا انا بغيتك تعمل لي تاي دروك النيت. واخ يلا. اقول طفات الكويميره؟ لا ما طفاتش، باقي شعلها. شعل ولا طفى ما شغلنا. انا حق انا كنت بغيت نضرب لك هنا قفة. ملي باقي لا دابا كيشوفني. الحمد لله اللي شعل. يلا سيري ندوزو لهيه. اتاي يا حميده. يلا يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي الباب هكا. فين كنت؟ انت اللي فين؟ حيت كنا جايين انا وياك. ياك تفرقنا حتى انا وياك. لا راه ما تفرقنا حيت كنا تما ودرت معايا باش نشربوا اتاي. هكا حتى سير في حالك. هكا هادي اللي كانت بغات تطيح قبيلة هكا هي. لا راه قلت لي غادي تشربني اتاي. قلتها لك قبيلة قدام الجمهور، ادروك سير في حالك درك قبالك ولا نضيع لك خنشوشك. لا باك هكا بغيت تعار وبغيت تقلب عليا كيحنشبو السكة. ماشي بغيت نتقلب عليك، حدا كل يوم راك كتشرب عندي اتاي. كنشربو اتاي هنيت حتى اليوم. اليوم لا. وهذا انا اليوم اللي ما عندي شغل، ما عندي ما نقدي مسالي قبي. مسالي قبك. لا قبيلة كتقول لي يلاه تشرب اتاي مرحبا. ايوا قبيلة قدام الناس قلت لك يلاه مرحبا بك، دروك عاود درت عليك قلت لك هادشي ديالها. لا سير قولها له. الراجل كيبقى في كلمته. ماشي اللي حتى انا عندي كلمتي. سير قول له راه حميده دار عليا. هاك ها الخضرة. وهدي يا قبيلة قلت لي غادي نقلع لك جدر. قلتها لك قبيلة دروك غادي نقلع لك حتى انت جدر. والله قلع لنا جدر. جدرك اللي غادي نقلع دروك غادي نتقعو من الوضع ونطوعو في الارض. لا عطينا جدر ديال الورقية. لا ماشي. قلت غير بوحدك حدا. ايه ها هذيك نطيب الحريره وتعال نعطيك زلافه. سير في حالك. غادي دير لنا زاد الزلافه بحال كيما درت لنا في حالك. راني ما مساليلكش، غادي نضربك نطوعك نسلطك، راك باقي ما عارفنيش شي. انا الله يخليها سلعه. سير لا الله يعمر هذا. لا الله يخليها سلعه. ودير قضية. اما هي ندخلو دروك للدار. الا تقاطعنيش. واخ ندخلو للدار. نقعدو. نجيبو لك الربايع والصينيه. بدات عمرنا برادتي. ياك. عطي الورقية للزاهيه. تقول لها تبدا طيب الحريره مع الشيشة والفيتات بلديين هكاك. على ما نشربوا الكاس ديال اتاي وراني مسالي انا ما عندي ما يدار نقعد معاك هنا الى غدا. ها الحريره وجدات واخا ما توجدين العشاء. ماشك ما كنت منها انا مونسك البرد هذا. منها حتى انت راك مونسني البرد هذا. كاين اللي مونسني انا ما شايفش داك المجبر مسكين. راني ملي كان نصبح وانا كنشعل في داك الفخر راه كنحطو حدايا وكيسخني وكيدفيني. سير عليه نعمرو الدكة. ما غادي تعمر عليه لا دكه ولا والو. سير بحالك. انا راه كندم اللي كنبسط معاك قلت لك قبل نعمرو براداتها ونفرح بك. دروك راني درت في كلامي. انت مسالي قبك ما عندك ما يدار. انت كيقول لك عاد حميده الكلمة. اسيدي عندي الكلمة ولا اللي ما مساليش. واش عرفت انت شرا عندي؟ اللي عندك اللي باغي تعطي البهايم ياكلوا نمشي معاك نعاونك. حتى راه ملي شفت فيا انت وتصلت انا تحت في الارض ندمت اللي قلت لك كاع دخلت شربات سير حتى لا انا ما نشوف فيك غير بالخير. راه انت اللي اعترت. اعترت انت اللي جاي زربان. واحد الكرنافه ما شكيت عليك حتى كاع انا هكا في الطريق ضربت فيها وتزرت فيها. ما تبقاش تخلي الكرناف في الطريق. هذاك على حق التاريخ خصك تجمعو ما عندك ما يدار بالك. غير سيرو كان غير انا عرفتك اش بغيت. اييه دخلنا دخل. دخل وكل. سير قلت راني ما مساليش، ولا ضروري بغيت تدخل دروك؟ لا، الا دخلنا ودرنا براد على ما توجد الحريره خير حميده. سير حتى كتوقف العار، شد هذا. سير دخل لا مشكل، سير قال باك اللي يحللك. حميده، هاي وحال يا الخطيه، حتى هذا ما كان والو. حميده مشى. خوفت. ايوا، واش ما عرفناش حنا. ما عرفتش اش كنت بغيت ندير دروك انا. كنت بغيت نمشي للمخزن. نقول له راه واحد هاجم عليا في داري. وديرها النيت. ونديرها ونقد بها ونفوتها ليه. ياك اخي. ايه، كنضحك معاك اودي، عاد راك عزيز وغالي. يلا ايوا، دخل دير. سير دخل. عطي الزايح الورقيه. دخل، مرحبا بك. يلا. تفضل. ايه، كنبغي نضحكوا اودي، عاد راك عزيز وغالي. ما يبقى عليك الستر. خطيك على الموضع. فين راكم؟ وا سيادنا.